السلام عليكم. اليوم غادي نديروا واحد التحدي، غادي نوريكم واحد التصويره اللي كتبدل على حسب ال moral ديالكم. الا كان ال moral ديالكم زوين غادي تبان لكم تصويره ضاحكه، الا كان ال moral ديالكم خايب غادي تبان لكم تصويره كاعيه ومغوبشه. واجدين؟ واحد، جوج، ثلاثه. هذه هي التصويره. اللي عليكم دابا هو انكم تركزوا في ديك النقاط اللي كاينين في النيف، سواء ديال المراة ولا ديال الراجل، لمدة 30 ثانيه. صافي، واجدين؟ نبداو على بركة الله. بقاو كتركزوا في النقاط، نساو العالم اللي معاكم، نساو كاع داكشي اللي داير بكم، خليكم مركزين. 30 ثانية، ركزوا في ديك النقاط مزيان، ركزوا مزيان، بقاو كتركزوا. وغير غنقول لكم هزوا راسكم وشوفوا الفوق في الحيط، هزوا راسكم دابا، بقاو مركزين، ركزوا في النقطة، زيدوا ركزوا في النقطة، ركزوا مزيان، ركزوا ركزوا ركزوا. ودابا هزوا راسكم الفوق وغتبان لكم التصويره يا ضاحكة الا كنتو فرحانين، ولا مغوبشه الا كنطيح لكم ال moral.